سال المامي بين خليرا انو كون ربا ما فني ونك ما دعات انو دي خليفه فني بين خليرا ني بين نغاي اي بري وسسون تاني ان كاي دوا ربا ونامن نكوي مخين خم بين ربا الحاج عبد الرحيم شيخنا اسما خافيكوي انيرا على غسر فني في عبيرنا لانتما على غبراي فني في عبيرنا لانتما مغنا فولما وما يمني من جيما نغال لانتي جنرال مامادي دمبويا مغدوا وربا ما بي أفيفي نغان سوما لغنا ديخا هيرنا نغان بيرنكوي على غامل عبيرنكوما سلسيسي نغان مفوما لغنا ديبي على غابا نفيي على غا عديمي مخير انا غيف انما به بطانه الصالحه نغيف انما به كونسي فنيرا الغا نيم سوارا نغيف انما به مارسي لا فنيرا الغا نيم كيار ومبرا على ما خندي الغا وما فرينا خم بلخنتي ومبابا ومبرنا خم مجر ما شوكولو ومبرا على ما خندي الغا نيم يدا به الغا دياما نقال لك أم بابا ما الحاجي شيخنا سما على خبرك صاف أم بونسي على خا يخبر في أم ما على شيخنا نقام بلغك على خا مخبرك في أم بيا أبلاس باس جنيه خنا نقام نوما باس جنيه دي خم ما فلدي أنا غير ما شودي خهري شتو أما نقوله غيردي على أم بابا نقام نبا نقوله سكلي ديني على خا نربا أم بين دلانك بيه اللهم اغفر له وارحمه وعافي وعف عنه واكرم نزله ووسم دخله واغسل الماء وصلج ونقي من الذنوب والخطايا كما ينقى الصوب الابيض من الدنس اللهم ثبت عند المسال منطقه ولا تبتله في قبره وادخله فسيح جنانك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا اللهم انا عبيدك بنو عبيدك بنو امائك نواسينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استرسلت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور بصورنا وجلاء حزاننا وذهب همومنا وغمومنا يا أرحم الراحمين اللهم اجعل بلادنا لجنة هذه من خير بلاد المسلمين اللهم اجعلها آمنة مطمئنة هادئة ياتيها رزقها من كل مكان اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والأفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات من جميع الخيرات من جميع الخيرات لنا ولفقيدنا من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم استجب دعانا بحق الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والسلام عليكم.